Okay، السلام عليكم. اليوم جبتكم حلقة جديدة او custom map جديد. Custom map اسمه Disarm the Bomb او Disarm the Bomb. زبدة يعني عطل هذا ال TNT او عطل ذا الانفجار اللي بيصير. ف yep، هنا rules. AR هذا فيها 10 level ات او 10 room، 10 room، 10 غرف تقريبا. Yep، يقول اللي مسوي ال map هذا welcome to. خلاص خلصنا. عموما ندخل ال room الاول. بسم الله. يقول ايش يسوي هنا؟ Start. طيب ايش يسوي هنا؟ Okay كذا يعني. الله، اخ والله ما توقعت انه كذا، يعني ما اعطيني shears ليه؟ طيب هنا يقول okay codes وش ذا؟ طيب 4 9 6 2 3. مكتوب عليها شيء، شلون عارف انها 9؟ الا في بعد slash، تشوفون 9 6. ما حد شاف. وانا 9 6 2 3 يعني هذا 9 هذا 6 لكن 2 وين؟ 2 2 2 2 2 3. طيب هنا وشو؟ 5 5 8 1 2. الله الله الله، وش في ذي تعلق عليك كذا شوي. هنا X O X X white X X X. هذا بيلحس ام اخي. نجرب. طيب يقول لي كذا يعني. والله ما فهمت، اصبر ما فهمت. اتوقع كذا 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 كذا. طيب هنا شوف ايش يقول. يقول white X X X. ايش؟ ما في خلاص انفجر يا بابا، انفجر. طيب اخيرا. Okay خلينا نجرب هذه اللي هي، لحظة ايش تلحسه يا شيخ؟ خلينا نجرب ذي. Okay حط كذا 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 كذا. طيب نجرب كذا. والله ما ادري رجعتها على نفس المكان ولا لا. هذا كذا هذا كذا هذا كذا. ماشي لم تزبط معنا. ما فهمت والله ما فهمت. يعني هنا يقول red، هنا يقول white. طيب هنشوف. Okay red حطه كذا. طيب okay يقول red تكون هنا وهنا بس. Okay. نجرب ال red تكون هنا هنا، هذه كذا مثلا، هذه كذا، هذه كذا، هذه كذا. ما ضبطت. نحط كذا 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 كذا، ما ضبطت. خليه ينفجر. خليه ينفجر لان عرفت يعني كم شيء اللي هو يعني يقول white X X X، كيف طيب كذا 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 كذا. ليش ما تضبط؟ نشيل هذه، هذه هنا، هذه هنا، هذه هنا، هذه هنا، هنا، هذه هنا. آخ ما فهمت والله. بسوي أنا اللي بفهم والله، ما عجزت يعني. okay back. طريقة كذا بس خلاص عرفتها. لحظة هذه ما هنا، ايش فينا أنا كل شوي كذا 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 كذا. yep هذه هي طريقة كذا، لكن شلون جت ما ادري. يعني انا عرفت ان ال red okay هنا ال red يقول لي لان البلوكتين حمراء جاي هنا، انا عرفتها من البداية، لكن بيضاء جاية كذا، كيف كذا؟ كيف ابي اعرف؟ X هنا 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 وفي الوسط، كيف ما ادري. لحظة لا يكون يقصد البلوكتين اللي فوق ال O هذه، يقصد البلوكات البيضاء. طيب انا توقعت انه كله يقصد البيضاء هذه الاربعة. والله صادق، والله صادق. لحظة خله بس اذا تقدر اعيدها عشان اوريكم. يقول هنا ان ال white هنا وهنا، عرفتوا؟ ال red يقول ان اللي فيها O يعني هي البلوكة، ال red اللي هي هذه وهذه حطها هنا. خلاص حليت هذه وهذه، باقي اخر بلوكتين حطها هنا. والله حركات توني انتبه له والله. هذه يقول start. طيب يقول contain the bomb make chest and name it safe. Okay okay. طيب safe safe اللي هي okay. انا تاخرت تو okay okay safe. الله الله الله. اخ okay هذا 1 pink 4 3 bomb. خلينا نجربها كم مرة نعرف. طيب شلون يعني 1 orange. ايه حطيتها هنا، جبت العيد خلاص، جبت العيد. شلون ذي؟ انفجر خلاص اخيرا. طيب يقول لي 1 اللي هو ال orange بعدين pink red. Okay 1 orange pink red، orange pink red، بعدين هنا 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 رقم اثنين رقم اثنين رقم اثنين هذا حطه هنا، رقم 4 هذا، رقم 8 8 ما في 8. اي light grey هنا. لحظة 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 لحظة. Orange pink red. بديت افهم شوي. Orange pink ما اشيل الا هذا يعني. طيب نشيل هذا اول شيء قبل ما ينفجر بس خلاص. خليه ينفجر. بعدين orange pink red light gray تحت. هنا رقم 2. Okay. Orange pink حط تكفى light gray. رقم 4، رقم 4 حط يا اخوي حط. 5. Orange pink red light light gray. 2 2 2 2 هنا. Okay عرفنا. لكن هنا وش فيه؟ 4 orange pink red magenta، هذا ما ادري purple ما ادري، بس عرفنا شوي يعني. Orange pink، لا اله الا الله. والله كل شيء ضيق، كل شيء ضيق. لحظة يبغالي ارتبها كذا على طول من ال inventory. احط orange pink red كذا، بعدين هنا purple، هنا light gray. شوف رقم 4 وينه. طيب بسم الله. Orange pink red، هذا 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 رقم 4 نحطه هنا اصفر. بعدين هذا رقم 5، 5. ايش فيه؟ غلط علي يعني. رجعت لكم للأسف، صار في غلط بسيط مرة، مو غلط شيء غبي يعني. بوريك كذا orange pink red. لو يجي اختبار وش الالوان سمعته من كثر ما حفظت يعني. كذا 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 بس خلصنا. شفتوا كيف؟ يعني بس اني ما رميت هذا وضيت هذا. Resource pack pack pack. من العيد عيد عيد خلاص. لازم نرقى في نص هذا الباب، عرفتوا؟ يعني كذا. بسم الله وين الباب؟ Okay. Okay بس كذا. نسيت ضغطت وبلكني. وش تضرب؟ الله، اوه بغيت ما اضغط عليه. الحمد لله الحمد لله. Okay طيب هذه يقول what is the ID for diamond block? How many levels are in this map? Who made is the what stone ID in the floor? اتوقع السؤال الأول هذا يعني 57. نكتب أو نضغط. طيب how many levels in... Okay نختار من ذا. حسبت اني اكتب chat. Okay. طيب نختار 57 10 و اللي اسمه هذا. والله لازم بسرعة. 57 10 هذا. Okay يعني غلط اني ضغطت عليه. Okay 57 10 بريزلفي 6. الله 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 الله. Nice nice nice. وش ذي بعد؟ ابلكه فيها بلاء، والله فيها بلاء. طيب نكسر ال diamond بعدين. شو اسوي الحين؟ Okay، دروع، لازم اسوي دروع. طيب عشان اخذ small ball. اتوقع اني okay خليه ينفجر، بس لازم افهمها من اول مرة بعدين ينفجر. بسم الله، start. بيت سروال. الله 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 الله. Okay، start. ال lever يعني. Okay، وين هذا؟ Okay، هنا كذا كذا. تأخرت. Okay، بسم الله. هذا رقم 9 مخرب علي. الله، يلا اخر واحدة. والله شكلها طويلة ذي. طيب okay، جاب العيد خلاص. 14 14 14 red. Okay، 5 اللي هو green، red green orange، 6 pink، red green orange pink، red green orange pink. بعدين قاعد اقول pink وهو pink. 2 طيب ايه ليش ما يضبط؟ Red green orange pink yellow red green orange green orange red green orange pink اصفر. هذا اخ اخذ هذا الشيء بسرعة، حط هذا هنا، حط هذا هنا. شو اسوي بعد يعني؟ اتوقع العكس، اني احط هذا الشيء اللي معي احطها قدام شكله، ما ادري. Red green orange pink، هذا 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 هذا. طيب بعدين نكسر. اخ ما في امل اتوقع اني اسويها. يا رب خلاص راحت علينا. شغل هذا يا ناس شلون؟ طيب خلاص خليه يمسك بس. والله ما فهمت يعني، سويت كل شيء علي. شو اسوي بعد؟ اتوقع احط شيء هنا واحط شيء هنا ثم اجي، ما ادري، نجرب. Red green orange pink، هذا لا. بعدين كسر ال gold. نسوي لنا سبيت boot. نروح هنا بعدين نضغط ال levers. What the heck? والله راح اخذها قسم بالله. يا الله والله راح اخذها اقسم بالله. يا الله يا الله. Okay يقول press for gift. Okay يقول view the map اذا تبغى يعني تضغط هذا. Too easy, try my other map, not many people completed. جرب ال map الثاني حقي، مو كل الناس يعني خلصوه. اوه كوماندات الى بكره. والله تعب تعب شغل map قسم بالله. شوف كيف. اوه stone redstone redstone command block الى بكره. تعرف ليش باب برا؟ طيب اتوقع له دخل ما ادري. Okay repeater اوف شوفوا كيف، شوفوا الكيف، شوفوا الكيف، شوفوا كيف. هذه كلها اللي سويتها الاشكال. اها يعني شوفوا هذه اللي اخر واحدة، بعدين هذه اللي قبلها اللي كان في وسط TNT، بعدين اللي قبلها اللي ما عرفت لها، وهذه اسهل واحدة اتوقع. واني ايه هذه في جهة وهذه في جهة صح. بس هذا كان عندي اليوم، كان معكم. نبغى لايكات كذا، ادري المقطع بينزل لكم يوم الجمعة يعني ان شاء الله، ايام اختبارات، لكن سلكوا سلكوا يعني، ما ابغى اقطع القناة فوق كذا اني مشغول كم يوم و بس. اشوفكم على خير.